يا جماعة أنا زول كضاب، وكضاب معروف، كضاب من بدري، من أيامي اللي كنت صغير وفي الجيش كنت أنا معروف لأنه أنا شنو؟ كضاب، والكلام ده ما جديد. فأنتوا ما تتصوروا أنه أنا حقوم أتغير في خلال الفترة البسيطة دي عشان أبقى زول ما كضاب وأبقى زول صادق. أنا بأكل فيكم هوا لي زمن طويل جدا، زمن طويل أنا بأكل فيكم هوا، وفيكم ناس ماتوا وناس حيوا وناس استقالوا وناس اتبهدلوا. غيرت وزارات وغيرت والي، دخلت والي وجيش وميليشيات، قتلت في الناس في جبال النوبة وفي النيل الأزرق وفي مدني وفي القضاء وفي أي حتة، وبجي بديكم الكلام الفارغ ده كل مرة تقيفوا تسمعوا في كلامي يا جماعة. ويا أخي ما في شيء جديد وما في شيء حيتأخر يتغير غير راسي الكبير ده اللي هو الطاقية ما قادرة تلبس فيه. أنا راسي ده بسمن زغاريتكم ووقفتكم دي، الطاقية دي لما لبستها كانت قدري، هسه بزغاريتكم والله أكبر وشيء لله والكلام ده راسي كبر والطاقية بقت صغيرة على راسي. مو ملاحظين الحكاية دي؟ أنا كذاب وحاصل كذاب. وفي الجيش كنت بالليل بقورك هجم النمر، هجم النمر، الضباط يقوموا مخلوعين يقولوا لا ده عمر الكذاب ده. وفي كتاب المطالعة اسمي محمود الكذاب، وفي كتاب الكشكول اسمي الكذاب. هسه الجمال ديل، أنا طبعا كنت بركب الجمال في حوش بنقة، ولما يوحلوا في الرملة بديهم صاجات برضو وبنحننهم، وداد فاهم الكلام ده، بتحنن هي ذاتها كانت الجمال معانا. وبعدين أنا بسليكم وبونسكم يا جماعة، أنا دائما قاعد أسليكم وقاعد أونسكم يا جماعة، وأنتم بتنبسطوا لونستي دي. أنتوا طبعا شعب بيحب الونسة، عشان كده أنا قعدت 30 سنة بسليكم. الرقيص ده رقصتوا ليكم وعملت لكم جوامع مكندشة، وجاء قعد معاي أكل وشرب، ودينا وغمدنا له حركات ثورية، حركات اجتماعية. أي زول داير قروش ناولنا، والقروش كملت، القروش كملت، القروش اللي في الخزينة كملت. لكن أنا عندي مصبين لي زي بليون، بليونين، مليارات بالجنب، الدنيا ما معروفة. فبقى حاضر اديكم واكلكم الهوا ده وتجوا تقيفوا لي لانه ما عندكم شغل. هسه بعمامكم ديل كان عندكم شغل وزراعه ولا كدي ولا شغلانيه، كنتوا جيتوا قعدتوا قدامي، لكن عاجبكم دايرين تشوفوا الرقصه، دايرين تسمعوا الدلاليق دي، دايرين تسمعوا التمتم ده، ما عندكم شغل، عمم وجلاليب ونسوان وتكوركوا واي كلام فارغ اقوله لكم تقول لي بس الله اكبر وتنططوا ومبسوطين واي حاجه تضربوا في السندوتشات دي. ما عندكم شغله، على الطلاق ما عندكم شغله، واقفين بعمامكم تهزوا في عمامكم وضرعاتكم. انا هسه قاعد حالك اللي بيستاهل زول عاين لي من شناتي وقبحتي دي. انا ذاتي عباره عن تجسيد لموبقاتكم وسلبياتكم. انا تجسيد حي للعواليق والرزاله والسخافه والشناه والبطاله والجبن والعفن والسرقة والمتاجرة باسم الدين والقتل والاستباحة والإساءة للناس، لكل الأعراق السودانية، كلكم بنبذكم. واقعد وتاني 30 سنة بعيش. شفت لكم شيطان بيموت؟ ما في شيطان بيموت يا جماعة، يا جماعة ما في شيطان بيموت يا جماعة، يا جماعة ما في شيطان بيموت. أنا الشيطان والناس اللي معاي ديل كلهم أباليس، كلهم أباليس. الناس اللي قاعدين ديل ما تصدقوا ما بيمشوا. قوش وموش ونافع وجافع ما بيمشوا، ما بموتوا يا جماعة. فانتوا ما عندكم طريقة غير أنه عمامكم دي وجمالكم دي إلا تنطوا فيني هسه دي، تخبتوني تقتلوني، غير كده ما بمشي. شفتوا راسي الكبير قدر شنو؟ وشفتوني بسمن وبغلب وبدعولك وبزيد غباء كل مرة. ده اللي بيجيكم، ده الراجيكم، لا في طرقات ولا في كباري، ومديونين انتوا للدين. حياة دي كلها نحن اكلنا فيها وشبعنا، كوبريين ثلاثة وكل المواضيع بايظة وسد منتهي تافه، ونحن عارفين الكلام ده وانتوا عارفين الكلام ده. وبعد انتوا مطالبين للشركات الدولية تدفعوا، نحن بنموت ولا نحيا ولا نطير، تدفعوها انتوا ديل ابان عمم الفرحانين ديل. ما في لكم مويه، ما في لكم اي حاجة.